عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا لي فاريابل سو ار. مي قبل كل شيء امشيو اللوطه تحت الفيديو. تيليشارجيو لي دو ليان. اللين الاولاني ليان نتاع الار، واللين الثاني نتاع ار ستوديو. دونك تمشيو من الاول لللين الاولاني ار، تنزلوا على lien باش يجيوكم les propositions. Est-ce que vous êtes sur Linux, sur Mac ou bien sur Windows? Juste vous cliquez dessous ويهبط اللين. من بعديكا تمشيو للإير ستوديو، اللين تاع إير ستوديو، وكيف كيف و télécharger إير ستوديو. Une fois les téléchargements sont faits باش تمشيو للايكون نتاع الإير ستوديو اللي هبطت، وباش تنزلوا عليها باش يجيكم الانفيرونمون هذايا المزيان قدامكم. بون هو مش مزيان برشا من الاول، اما بعد شويه لكم مزيان. دونك اول حاجه نعملوها قبل ما نبداو اي شيء، دونك نمشيو نعملو بروجي جديد. دونك فايل، نيو بروجيكت، نيو دايركتوري، نيو بروجيكت، ونسميوه بروجي باغ اكزومبل. وهنا براوزر نختار انا وين نحط البروجي نتاعي. دونك create a project بلا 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 بلا، جاني بروجي جديد. باهي l'environnement تاعي نتاع اير ستوديو مقسم على 4. عندي سكريبت هنا وين انا جو اكزيكوتي الكود نتاعي. عندي الكونسول هنا باش يجيني لي ريزولتا والاكزيكوشن اللي عملتهم، وكان فما ايرور باش يقول لي لو عندك ايرور في تال وتال حاجه برا امشي صلحها رد بالك. باهي وهنا عندي الجلوبال انفايرمنت اللي هو باش يجيني هنا لي فاريابل نتاعي الكل ولي فالور اللي في وسطهم. هنا الفايل، لي فايل اللي عندي انا، فوالا هذوما لي فايل نتاعي. انا توا قاعده نخدم اكزاكتومون على الديسكتوب في الاير بروغرامينغ. دونك بروجي 1 فوالا. هنا عندي لي بلوت سيتادير سي عملت جرافيك من بعد بيان سور باش نعملو دي جرافيك مش في لي توتو هذايا كي نوليو ان petit peu avancé في R, on va faire des graphes. Donc هنا si je fais un graphe يجيني هنا الجراف نتاعي نصور. هنا الهيلب اي حاجه نسال عليها نمشي نحطها في الهيلب. باغ اكزومبل لي فاريابل يجيني كل شيء ديتايي على الاخر. باهي let's go ساعه let's start. انا البروجي نتاعي اللي عملته هو جاني اسمه من فوق بروجي 1. اوكي هنا في وسط البروجي عندي دي سكريبت، هذايا اسمه سكريبت. نجم نعمل سكريبت اخر سكريبت 2، نجم نعمل سكريبت اخر سكريبت 3، نجم نعمل سكريبت اخر برشا سكريبتات نجم نعملهم. اما انا هذوما الكل توا ما حاجتيش بهم، جوست باش نخلي سكريبت واحد باش ننزل كنترول اس او بيان هذيا الايكون هذيا او بيان كنترول اس، وباش نسجل سكريبت نتاعي جديد سكريبت 1 سيف. ولا عندي سكريبت هو انجستري تحت البروجي نتاعي الكبير. دونك انا سي جو في سكريبت 2 سكريبت 3 سكريبت 4 كلهم باش يجوني لهنا ورا بعضهم. اوكي دونك نبداو مع لي فاريابل. اول حاجه باغ اكزومبل ناخذ كوسينوس نتاع البي. كوسينوس بي باش نتفاهموا ساعه اي لين نكتبوها نعملو ران. دونك كوسينوس بي عملت ران جاني موان 1 هاي لا فالور. او بيان ما غير ما نقعد ننزل ران نجي للليني هنا ونعمل كنترول انتري. نفس الحكايه، يا اما كنترول انتري يا اما ران. باهي هنا كي حطيت كوسينوس بي معناها appliquer la fonction cosinus. On a appliqué la fonction cosinus. ok مش لازم تعرفش معناها كوسينوس، مش لازم تعرفش معناها سينوس. المهم انا حاجتي فونكسيون اسمها كوسينوس وخذيت لا فالور بي عطاتني موان 1. اوكي كي ما فهمتوش ليكزامبل هذايا مش مشكل، باش نجيو ليكزامبل اخر. باهي هنا الدياز هذايا اش معناها؟ الدياز معناها جو فيغ ان كومونتير، باش نكتب ان كومونتير ماهوش باش يقرا وماهوش باش يعبرو. فهمت؟ نكتب اللي نحب. باغ اكزومبل نجي هنا نكتب كومونتير هكا سي بون لاباس عليه ما صارلو شي. سوبوزون نفس الكومونتير هذاك نجي نكتبو من غير دياز. قال لي error object not found.
objet not found. Donc معناها شنو هذا فاش قاعدة تعمل يا طفلة. به donc ناخذ exemple آخر. Par exemple A reçoit 3. Donc A reçoit 3. La valeur A ولات فيها 3. كيما نجم نعمل A reçoit 3 كيما نجم نعمل A égale à 3 راهي كيف معناها reçoit. B. Ici par exemple حطيت A reçoit 3 بعديك حبيت نحط 7. Donc هنا R باش ينيوري 3 وباش يحط في A 7. Donc A ولات فيها 7. توا نحب نحي 7 باش نحط في A 8. Donc باش ينيوري 7 وباش يحط 80 ديما ياخذ الفاريابل الجديدة. Donc A قديه فيها يا R هكا فيها 80. B. Par exemple ناخذ X نحط فيها 1 plus 2. Voilà, X égale à 3. X نجم نحط فيها 1 fois 2. كما نجم نحط فيها زادة 8 moins 2. كما نجم نحط فيها 10 sur 2. كما كيف نجم نحط l'exposant 2 exposant 3 هاك 8. كما نجم زادا نحط فيها الراسين في الار يتكتب SQRT. دونك SQRT في الار معناها الراسين دو 16. احسب لي الراسين دو 16 4. اوكي ب توا لي فالور لوجيك. اش معناها فالور لوجيك؟ supposons عندي valeur 1 égale 2. اش معناها l'écriture هذيا؟ معناها يا R est-ce que 1 قد 2؟ bien sûr ماهيش قد، ماهمش قد. donc باش يخرج لي false. طب باش نقول له يا R est-ce que 1 ماهيش قد 2؟ معناها ماهمش قد باش يقول لي true. voilà ماهمش قد. اوكي donc هذوما يتسموا les valeurs logiques. logical value. اوكي logical value معناها يخرج لي يا true يا اما false. ورد بالكم في الار true والفالس ديما يتكتبوا بالماجيسكول ما يقبلهمش بالمينيسكول، كلها ماجيسكول. اوكي ب عندي false and true. false and true هذيا معناها A. اوكي عندي false ou bien true هذيا معناها O. اوكي دونك السمبل هذيا معناها A والسمبل هذيا معناها O. Donc les valeurs sous R ينجموا يكونوا des valeurs numériques معناها des nombres كما ينجموا يكونوا des caractères